راجل تياخذ راجل. راجل كيديروا لهم العرس وكيدخل عليه. راجل كياخذ راجل كيدخل عليه. وكتبقى طقوس ان كل انسان في هذا العام عيد المولد النبوي كيجي يدير الهدية وهذيك الطبيقه. الاجواء ديال العيد الميلود كما كتشوفوا من العام للعام الناس كتجي لسيدي علي. هنا كاينه الميمه عائشة، كاينه عائشة الدغوغيه، كاين حمو هنايا ميرا. مرحبا بكم خوتي المغاربة في هذا الفيديو الجديد. 2025 مازال كنشوفوا بعض المغاربة كيامنوا بداك الشيء ديال الاضرحة والاولياء والذبائح، وماشي هذا الشيء فقط، فاكتشفنا ان المواسم ايضا فضاءات لزواج المثليين. فاجي نتابعوا نناقشوا هذه الحلقة المثيرة للجدل. هذاك الراجل اللي كيدخل عليه تيكون واحد جديد يلاه خارج التزويحين، كيهديوه ليه كيهديوه لواحد اخر بحال شي عادة. هذوك سيدي علي بحال ديال الزماحين، شي جن تيبغي الزماحين المثليين، كيجيو المثليين باقي ما داير والو، تيكون عزبه بحال شي مرة تزوجات باقا بنت، فهمتي؟ كيكون الدري مازال عزبي، يلاه دخل داك الجديد يدخل عليه وحده وراه كيتحطوا عليه فلوس صحيحه. انت ما عارفش هادشي؟ والله ما كنا عارفين هادشي، يلاه عرفناه. والله ما عارف، وانا قلت هكذا ما دايرة في دماغي، حيت انا ملي كنت في ايامي كنمشي ليه كل عام انا الموسم وعارفه هاد الفيلمات. هاد سيدي علي هذا ها هو عامر غدا، هذا فيه دابا هادشي، فيه هادشي، فيه هاد المنكر كاين. حيت حنا كنسمعوا الموسم راه كاين العود، كاين الحركة هذيك بوحدها، ولكن واحد الجهة بوحدها. كاينه الجهة ديال العود وكاينه الجهة ديال اللي كيشحط العود. دابا انا نورق لك. دابا ولد مثلي عاد قال بسم الله، باقي ما تقاش، باغي حتى هو يدير راسو بحال باغي هو فيه داك الشيء. كيمشي عند واحد تيقول له خويا انا راه بغيت ندبر على راسي وهادي وراه فيا، تيقول لي الاخر يلاه نديك الموسم وراه غتشد فلوس صحيحه. كيجيبو كيهديو ليه الناس الفلوس، كيدخل به الاخر غيصبح به، كيدخل يشطح، تيدخل يشطح. كيبقاو يعلقوا عليه الفلوس، كيدخل يشطح، يبقاو يعلق، كيكريو الديور تما. هذوك الاخرين كيكريو الديور ماشي القياطن، هذوك دابا المثليين كيكريو الديور، كيكري الدار بمليون ولا كيكري دار من التحت والفوق بمليون، جوج المليون، عندهم الفلوس. وهذا هو السؤال اللي ما كيبغيش يتفهم ليا، علاش المثليين عندهم الفلوس والناس الرجال اللي كيضربوا تماره ما كيقدروش يجيبوا الفلوس؟ سؤال واجب. كيمشيو مع الناس classe بلا ما نجبدهم، راه كاينين الناس classe تيبغيو الرجالة ما كيبغيوش عيالات. الطقوس ديال الشيعة ما عرفتهمش شكون اللي دخلهم لينا للمغرب. كاين السحر وكاين الشعوذة وكاين تيخدم الكرايه وكاين تيتقى الله. واش التموسم كله تقديم قرابين والذبائح وكتقول لي كيتقى الله؟ انت اللي اتقى الله وسير غبر وجهك علينا واحد الشويه. الله سبحانه وتعالى كنطلبوا العفو، حنا انا بعدا كنطلب العفو. ولا كنتي كطلب العفو هي اللي تبتي من هاد الخدمة ومشيتي قلبتي لك على شي خدمة شريفه تخدم فيها. موسم رائع جدا، كينسينا المشاكل ديالنا والهموم ديالنا، وكيعطينا واحد النفسية فرحه الاجتماعية، من حقره، من احتقار، من فقر، من جوع، من اي شيء. الشيخ الكامل، الهدايا كيعطيو التيران، الاضحيات، الفرارج، كيعطيو جديات، كيعطيو كلها على حسب الجيب ديالو، على حسب الرزق ديالو. الناس كتجي من اي مدينة من المغرب كلها، كاين الناس اللي كاينه في اوروبا وكتصيفط الهدايا لهذا الولي الصالح هنا سيدي علي. الناس شخصية كيجيو هنايا اللي كيهبطوا العادة مخفيين، وكاينه الناس فنانة اللي واصلين وكيهبطوا العادة هنايا خزنه. واكيد ان نجوم كبار كيجيو كيمارسوا تما الشعوذة وداكشي الدجال وتقديم القرابين. اجواء زينة، كتشوف الناس داخل الوطن خارج الوطن، كتلاقى مع الحباب ومع الخوت ومع المجدوبات مع المجدوبين مع البهاله، بزاف هادشي اللي كاين. وعلى حسب من هو في حياته كيكون هذاك الشيء تقاليد وطقوس، على حساب ان الانسان تيكون شريف الاصل او الوالدين ديالو متكلين على السياد ولا هما شرفاء. بغيت نعرف شنو الدليل على انه كان شريف. اذا كيبقى هذا الشيء جدا عن جد إراثة، وكتبقى طقوس ان كل انسان في هذا العام وفي هذا العام عيد المولد النبوي كيجي يدير الهدية وهذيك الطبيقه كيجيبها لاله عائشة. كيتم الذبائح كيفاش كيتم؟ ايوا دابا المهم داك الشيء ديال الذبيح تنهبطوا العادات لاله عائشة. كاين اللي كيذبح دابا ولا اللي كيذبح في الدار وكيفرق اللحم لعباد الله، كيديروا صدقه. 2025 مازال كنسمعوا على تقديم القرابين والسحر والشعوذة والماورائيات، وهذا الشيء بطبيعة الحال في مصلحة بعض الناس اللي كيبغيو ان الشعب يبقى جاهل وما متعلمش ويبقى تابع هاد الخرافات. والى هنا كتنتهي هاد الحلقة. لا عندك شي راي قولوا لنا في التعليقات، كنتي ما مشاركش في القناة شارك. مع السلامة. شوية مرافقة هو هذا.